عارف لما تحس ان انت خلقك بقى اضيق من خرم ابره، الحاجه الصغيره تولع فيه. اخوك يجي يهزر معاك تتنرفز، مامتك تطلب منك طلب اوف هو مفيش غيري، تفتح حاجه عشان تذاكرها او تلعب لعبه تقفل منها بعد دقيقتين. انت نفسك بتقف قدام المرايه وبتستغرب، انا ما كنتش كده، هو انا ليه بقيت ما اناش طايق نفسي؟ طيب تعالى وخليني اقول لك سر، والسر ده اسمه جهاز الانذار المكسور. مبدئيا كده المشكله مش انك وحش ولا انكم جيل مستعجل زي ما هم بيقولوا. المشكله ان دماغك في السن ده بيعمل ابديت، السوفت وير بيتحدث وهرمونات طالعه وهرمونات نازله، زائد انك اتعودت تاخد جرعات متعه سريعه من الموبايل. طيب يا دكتور الكلام ده بيعمل ايه؟ ده بيخلي مساحه الاحتمال جوانا قد ايد طفل صغير، اقل كلمه تستفزنا، اقل تاخير يخنقنا، اقل مجهود يستنزف طاقتنا. طيب والحل؟ انا مش هاجي اقول لك خليك بارد، لان الغضب حقك والمشاعر دي بتاعتك، بس خلينا نتعلم انا وانت لعبه نفسيه بسيطه اسمها الفرمله. ادوس فرامل. لما تلاقي الدم غلي في عروقك وعايز ترد رد يكسر الدنيا، او تسيب حاجه مهمه كنت بتعملها عشان زهقت، هنعمل قاعده اسمها قاعده الثلاث دقايق. استنى 3 دقايق بس اوعى تقعد فيهم تغلي وتفكر في المشكله. في ال3 دقايق دول غير مكانك، اشرب كوبايه ميه بارده، خد نفس عميق وطلعه بالراحه. عارف انت كده بتعمل ايه؟ انت بتصلح جهاز الانذار المكسور اللي احنا قلنا عليه فوق، واللي ضرب في دماغك فجأة، وبتدي فرصة لعقلك العاقل ان هو يبدأ يشتغل. الزعل حقك بس رد الفعل اختيارك، الغضب ضيف خليه يدخل بس ما تديلوش مفتاح البيت. احنا مش بنكتب جوانا، احنا بس بنوسع مساحة الاحتمال، بنعلم دماغنا ان مش كل حاجة تضايقنا تكسرنا، ومش كل زهق يخلينا نهرب. لما نتعلم الفرملة دي هنبقى احنا المتحكمين ساعتها. بس يا صديقي هيبقى صعب جدا ان حد يستفزك ولو بكلمة، صعب موقف تافه ان هو يحرق دمك، هتبقى اقوى من اللحظة، لانك ببساطة انت اللي سايق مش مزاجك اللي سايق. ودي يا سيدي اعلى درجات القوة وارقى درجات مجاهدة النفس. جرب قاعدة ال3 دقايق الاسبوع ده، اقف شوية، افصل شوية، وبعدين قرر هتعمل ايه. لان القوة الحقيقية مش ان مفيش حاجة تعصبك، القوة ان الحاجة تعصبني انا اللي اختار ارد ازاي. وفي النهاية انا وانت لسه لينا كلام كتير عن اللي بيدور في دماغنا ومحدش فاهمه. استناني في ما لا يقوله الابناء.